الو، لا حبيبي بالطريق ناطرة الشاب اللي بدي اشوفه. يلا. الو، بالطريق ناطرة خطيبي. ايه حبيبي ناطرة خطيبي. حبيبي لسه ما اخذتن منه، لسه من يومين طلبت منه مصاري وعطاني، هلا استنى علي يومين لا يعني لحتى استرجي اطلع اطلب منه كمان مشان ما يفكر شي، هيك رح يكشفنا. يا عمري حأمنهم بس طول بالك، يعني انه مو كلهم ورا بعض، يعني انا هيك عن جد حيكشفنا وحيفكر اني انه لسه من يومين طلبت منه مصاري، شلون حيرجع يعطيني؟ بدي يقول لي منين يعني جايبه المصاري؟ يعني شو بدك تعملي بالمصاري؟ لك يا عمري ما نسيت انه نحن اتفقنا انه انا انخطب منه مشان شلح المصاري، اكيد ما نسيت. طيب يا عمري يا روحي بس هدي شوي، انا عم اقول لك استنى علي يومين لا اقدر اجيب المصاري لانه هيك حيشك فينا، يعني فيني حيشك، بدي يقول لي وين عم تروحي بالمصاري؟ شلون بدي ارجع اطلب منه؟ بس طول بالك علي يومين، يعني حتى نام على القصة فترة بعدين برجع بطلب منه لحاله حيعطيني حتى لو ما انا طلبت. وهالمرة رح اطلب منه 3 مليون، تكرم عيونك يا عمري. كم بيبي عندي؟ عمري ليك ليك عمري، هلا هو رح يوصل لعندي، يسكر بلا ما يشوفني عم بحكي معك ويعمل لي قصة ويقعد يحقق معي، بتعرفه انت. يلا bye يا baby. أخر هاد يا الله، وينك؟ دخلت عليكي؟ أهلين يا عمري. كيفك؟ هلا يا روحي، كيفك؟ لا ما بتعرف. ما بعرف. يلا تفضل. تفضل. حضرتك خطيبة؟ ايه خطيبي، ليش؟ شو بدك فيه؟ أنا كثير آسفة أول شغلة، ثاني على شغلة شو؟ أنا ما بعرفك، ما بتعرفني، وأنا أول مرة بصدفك، بس الصبية اللي هون أنت مالك طبيعية. أنت شو بدك منه للزلمة؟ هذا خطيبي، شو بدك منه؟ لك عيب عليكي، عيب عليكي، عيب عليكي أنت تحكي معه. عيب عليكي يا حرام لا لو سمحتي عيب عليكي، أنت عم تحكي مع خطيبتي. هذا الأول بعدين اللي عيب عليكي، أنا جاية لحتى أوقف معك. ليك أخي أنا فعلا خير، أنا كنت قاعدة هون والصبية كانت عم تحكي مع حبيبها. انت بتصدق؟ عم تصدق الناس وتكذبني؟ انا ما بعرفك. انت بتعرف انه انا ما بحب حدا بالدنيا غيرك وما فيني اعيش بدونك. عم لك ما بعرفك، واول مرة بشوفك، انت عم تقولي اختك، اي حدا. انا لو ما شفته منيح للزلمه، بس عيب عليكي انت. لك عيب عليكي انت تتدخلي. امشي عمري امشي، لك بعدي هيك. امشي امشي. بس انا بدي افهم القصة. ما في شيء، كذابه. عم بحكي مع اخي كذابه. كيف اخوك وعم تقولي بدك تاخذي منه مصاري؟ لك مو عيب عليكي؟ لك انت شو دخلك؟ انت شو دخلك؟ لك كل شيء. انت شو دخلك؟ عم تحكي مع حدا غيري؟ لا ما كنت عم بحكي مع حدا غيرك. لحتى اساوي لك بلا، بس انا عرفتك ابن حلال وانت رايد السترة ورايد الخير لهالصبيه، بس هي ما انا رايده هذا الشيء. حبيبتي ممكن تمشي بطريقة. نزلي ايدك. انت عم تصدق العالم. بدي اسمع القصة. ما بدي اسمع منك كذابه. اسمع، حرام عليك تلعبي فيه وتلعبي بمشاعره. ولا بدي اسمع القصة، بدي واقفة هون. نزلي ايدك. ما رح وقف هون وما رح تحكي. الصبية يا اخي كنا قاعدين انا وياها هون، تمام؟ انا كنت قاعدة عم ننطر حدا، دق موبايلها وعم تحكي على الموبايل مع شاب حبيبها، انا ما بعرفها الصبية وقبل لك اول مرة بقعد معها. بتيجي بتقول لها طيب انا شو بعرفني انه انت هي طالبه منك مليون ليرة من شي يومين، صح؟ شو عرفها بالحكاية؟ okay. انا كنت عم بحكي مع اخي وقلت له اني طلبت منك مصاري. كانت عم تقول له انه انا طلبت منه هاي الفترة مليون من شي يومين، كيف بدك يعني ارجع اطلب منه 2 3 مليون؟ لك حرام عليكي، هذا الشاب عم يضحي كرمالك، بده ياخذك. سؤال، انت شو دخلك؟ شو دخلك بيني وبينه؟ دخلني؟ لك حرام عليكي. لان امشي امشي لو انت لا ما رح يمشي، بس عيب عليكي. امشي ليكي بعمل لك بلا هون، بلم عليكي عالم. لا. لك ارجعي ارجعي. المخلوقة عم تحكي شيء صار بيناتنا، انت هي شو عرفها لو ما عندي عن عم بقول لك انا كنت عم بحكي على الموبايل مع اخي وقلت له هلا جاي لعندي. اختي الموضوع في خربان بيت، انت متاكدة؟ يا اخي والله انا لو موضوع في خربان بيت. ايه انا لو ما شفتك ابن حلال ورايد السترة ورايد انك تكون عائلة يا اخي. انت بدك تخربي بيننا حبيبتي. لو سمحتي انت غيرانه. ليش تغار حبيبتي؟ انت غيرانه. ليكو حبيبي جاي، ليش لحتى غار منك؟ والله ما بعرف يا عمري. ليش لغار منك يا عمري؟ ليش؟ على انه اساس بدي غار منك انا؟ اسمعي خليني احكي معها. صدق العالم، يلا صدق العالم. لك عيب عليكي، لك حرام حرام. حقايق صايرة بيناتنا. حرام عليكي. انت ما دخلك، ما حدا سمح لك تلعبي بمشاعر لهذا الشاب. بدي العب بمشاعره، ما حدا. بعدين قلة اصل قلة ادب. انت يا اصل. لك انت يا اختي بتشكرك بتشكرك. اخي انا ما دخلني. بتشكرك. اول شغله ما دخلني، تصطفل. حبك تسمع مني اسمع، ما حبك انت براحتك. لا عاد تطلع فيني هيك، هالبنت كذابه. ماني كذابه، انا الي علي خبرة، تمام؟ انا اللي سمعته هون مع الصبية كانت عم تحكي مع الشاب، وعم له بتطلب منك 3 مليون ترجع. ما شو عرفها انك انت عم تطلبي مني مصاري؟ رح ترجع. انا حكيت هي شو عرفها؟ هيك هي لو ما انت عن جد عم تحكي مع كذابه. انا ما حكيت هيك. حاجة تقولي كذابه، انت الكذابه. انا قلت على الهاتف انه يرجع اطلب منه 3 مليون. انت اللي قلتي. لك انت كذابه. شو اللي خلاك توقفيني قولي لي؟ انا اللي خلاني واقفة اول شغله هي عم تحكي تقول لها لانه الانسة هون عم تكون تجمع مصاري لحتى تشتري خاتم خطبتها هي وياه. لك حرام عليك من ورا هالزلمه بدك تشتري مع مصاري. حبيبتي الناس بتشتري بالمصاري. حبيبتي ما حدا طلب منك تتدخلي، ما حدا طلب منك تتدخلي. فيك تمشي، فيك تمشي، فيك تمشي معي. بس انا كنت اللي علي اني اوقف معك وساعدك. انت بنت اصل. حبك انك تكون انت بنت اصل. تسمعني. انت بنت اصل. انا على عيني، انا انت بنت اصل. قربي شوي. انت بنت اصل، والله يكثر من امثالك. وعن جد يعني اليوم شو بيقول المثل؟ يسكت عن الحق شيطان اخرس. كتر خيرك انك انت شفتي الشيء اللي صار قدامك وسمعتي الشيء وما رضيتي انه شاب ينظلم مع بنت عم تستغله ماديا كرمال اي شيء. حرام عليها، هي عم تستغلها. ولا اول شيء انا اسفه. ولا تعتذر منك. انا كثير اسفه. عصبناكي. نحن منصة شوف الناس، اللي صار هو تجربه اجتماعية. اللي كان عم يحكي معها على التليفون انا. نحن شفناك جيتي قعدتي هون، فنحن فتنا وراكي وصار اللي صار. بتشكري والله، كثر من امثالك. والله شو بيقولوا؟ يعني احيانا بتلاقي مرة قد 1000 رجال، انت قد 1000 رجال بمواقفك وبكلامك وبفزعاتك. تماما. الرجولة هي ما لها حكر على الرجال، يعني الرجولة هي ما لها حكر على ذكر. احيانا بتكون في نسوان ب1000 رجال. بتشكرك. شكرا كثير لك عن جد. بحيي البطن اللي حملك ورباكي. لا لا، كانت تجربه بس. من اول ما انت قعدتي وفاتت وراكي ولا لاجيت انا لهاللحظه مصور. تسمحي لنا نعرضه؟ شكرا كثير لك، شرفنا فيك. خلينا اياك. سلام، الله معك.